دودة طولها 8 سنتي في دماغ مريضة. 2021 دخلت مريضة المستشفى بسبب إنها كانت بتعاني بمجموعة من الأمراض ملهاش علاقة ببعض: إسهال، نسيان، عرق ليلي، وجع في المعدة. عملوا لها إشاعة ولاحظوا وجود حاجة مش مفهومة في الفص الجبهي الأيمن من الدماغ. وبعد ما دخلت العمليات الدكاترة اتفاجئوا بإنهم طلعوا من دماغها دودة وبتتلوى كمان. الحالة دي بتسلط الضوء على خطر انتقال الأمراض من الحيوانات للبشر، والمريضة دي ابتدت تتحسن بالرغم من إن حالتها دخلت التاريخ الطبي.